أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما أصابك ما أصابك ما أصابك من حسنة من حسنة من حسنة فمن الله فمن الله فمن الله وما أصابك وما أصابك وما أصابك من سيئة من سيئة من سيئة فمن نفسك فمن نفسك فمن نفسك وأرسلناك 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 للناس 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 رسولا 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 وكفى بالله وكفى بالله وكفى بالله شهيدا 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 من يطع الرسول من يطع الرسول من يطع الرسول فقد أطاع الله أطاع الله أطاع الله ومن تولى ومن تولى ومن تولى فما أرسلناك فما أرسلناك فما أرسلناك عليهم حفيظا عليهم حفيظا عليهم حفيظا ويقولون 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 طاعة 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 فإذا برزوا فإذا برزوا فإذا برزوا من عندك من عندك من عندك بيت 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 طائفة منهم طائفة منهم طائفة منهم غير الذي غير الذي غير الذي تقول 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 والله يكتب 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 ما يبيتون ما يبيتون ما يبيتون فأعرض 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 عنهم وتوكل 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 على الله وكفى بالله وكفى بالله وكفى بالله وكيلا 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 أفلا يتدبرون القرآن يتدبرون القرآن ولو كان ولو كان ولو كان من عند
من عند غير الله غير الله غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا فيه اختلافا كثيرا فيه اختلافا كثيرا. Subscribe to this channel. Push the bell icon. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له
نصيب منها نصيب منها نصيب منها ومن يشفع ومن يشفع ومن يشفع شفاعة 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 سيئة يكن له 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 كفل منها كفل منها كفل منها وكان الله وكان الله وكان الله على كل شيء مقيتا شيء مقيتا شيء مقيتا. Subscribe to this channel. Push the bell icon. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حجيتم بتحية حجيتم بتحية حجيتم بتحية فحجوا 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 بأحسن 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 منها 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 أو ردوها أو ردوها أو ردوها إن الله إن الله إن الله كان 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 على كل على كل على كل شيء حسيبا شيء حسيبا شيء حسيبا. الله لا إله الله لا إله الله لا إله إلا هو ليجمعنكم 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 إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة لا ريب فيه لا ريب فيه لا ريب فيه. ومن أصدق ومن أصدق ومن أصدق من الله حديثا من الله حديثا من الله حديثا. فما لكم فما لكم فما لكم في المنافقين في المنافقين في المنافقين فئتين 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 والله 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 أركسهم بما أركسهم بما أركسهم بما كسبوا. أتريدون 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 أن تهدوا أن تهدوا أن تهدوا من أضل الله من أضل الله
من أضل الله ومن يضلل الله ومن يضلل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. Subscribe to this channel. Push the bell icon. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله
لسلطهم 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 عليكم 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 فلقاتلوكم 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 فإن اعتزلوكم فإن اعتزلوكم فإن اعتزلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كله ما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. Subscribe to this channel. Push the bell icon. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ
خطأ فتحرير رقبة مؤمنة رقبة مؤمنة مؤمنة ودية مسلمة ودية مسلمة ودية مسلمة رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلى أهله إلى أهله إلا أن يصدقوا إلا أن يصدقوا إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. Subscribe to this channel. Push the bell icon. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم
خالدا فيها خالدا فيها خالدا فيها خالدا فيها وغضب الله وغضب الله وغضب الله عليه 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 ولعنه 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 وأعد له وأعد له وأعد له عذابا عظيما عذابا عظيما عذابا عظيما عظيما يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله في سبيل الله في سبيل الله فتبينوا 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 ولا تقولوا ولا تقولوا ولا تقولوا لمن ألقى لمن ألقى إليكم السلام إليكم السلام إليكم السلام لست مؤمنا لست مؤمنا لست مؤمنا تبتغون تبتغون عرض الحياة الدنيا عرض الحياة الدنيا عرض الحياة الدنيا فعند الله فعند الله فعند الله مغانم كثيرة مغانم كثيرة مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل كذلك كنتم من قبل كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة
درجة وكلا وعد الله الحسنى وكلا وعد الله الحسنى وكلا وعد الله الحسنى وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين وفضل الله المجاهدين وفضل الله المجاهدين على القاعدين على القاعدين على القاعدين أجرا عظيما أجرا عظيما أجرا عظيما درجات منه درجات منه درجات منه ومغفرة ورحمة ومغفرة ورحمة ومغفرة ورحمة وكان الله وكان الله وكان الله غفورا رحيما غفورا رحيما غفورا رحيما. Subscribe to this channel. Push the bell icon. صدق الله العظيم.